كده دي عروض درك ستور، عروض نوفمبر. بص عروض تحفة، يعني متخيلين الشوزات الرجالي دي عاملة كام؟ عاملة 80 جنيه بس، 80 جنيه من بعد 200 جنيه. متخيلين دي كده الشوزات دي كده كلها 80 جنيه بس، شوز رجالي ب 80 جنيه. هنا كمان كده ده كمان دي موديلات كلها كده الألوان دي كده 80 جنيه.